السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في حاله جيده. مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا على 10 اشياء ما خصنيش نديرها في الديار الفرنسيه، بمعنى انني خصني ايفيتيها، ما خصنيش نقوم بها لانها كطيح مني وكطيح من المستوى ديالي وكطيح حتى مني كوني كعربي مسلم. دونك للاسف الشديد هاد الاشياء الاخوان ديالي هو كاين بزاف. الا نسيت شي حاجه خلوها في التعليق عافاكم، ما بغيتش نطول الفيديو عليكم. دونك كما قلت لكم للاسف الشديد هو هذا الشيء اللي غادي نقول فهو من القيم ديالنا الدينيه الاسلاميه، فهو من الثقافه ديالنا ومنطقيا فهو الشيء الذي ترعرعنا عليه من الطفوله ديالنا، يعني كبرنا على، خصنا نكونوا كبرنا على هذا الشيء. ولكن للاسف هذا الشيء اندثر، ما بقيتش كنشوفو، اولا سيرتو هنا في فرنسا ما كنشوفوش الناس اللي كتمثلني كوني كمسلم او لا كوني كمغربي. دونك داكشي اش بغيت نقول لكم هذا الفيديو، بغيت نشاركو معكم. انا فيديو كيضحكني فرانشمون، كيضحكني وكيضرني في قلبي. دونك اول حاجه غنتكلم عليها هو ان اول نقطه غنتكلموا على الملابس. ملي كنقول الملابس غنتكلم على الملابس الرياضيه، الله يرحم الوالدين. انا كيمرضني ملي كنشوف ان الناس كيمشيو كيتسراو بالكدمه، يعني سورفيتمون رياضيه، يعني ملابس كدمه رياضيه، كيمشي كيتسرى بها، كيمشي كيدخل بها لي ريستو، كيدخل بها كيمشي بها يتضايف بها، كيتحابوا راسهم في الجزائر ولا راه في المغرب. هاد القاعده حنا عندنا بزاف في الجزائر والمغرب، ما كنحملهاش، كضرني وكطيح بك كعربي، كطيح بيا حتى انا. يعني كنشوف واحد غادي كيتسرى بكدمه رياضيه، فرانشمون كطيح بك، اولا كطيح بزاف ديال الناس كطيح بهم. هذه انا جو سوي كونتر هاد النقطه هذه، ولا في الصيف بون ما باش ما نطولش عليكم بزاف، غادي ندوز مي نخليكم في هاد الكدمه الرياضيه باش ربما يكون شي واحد كيبغيوني كيتفرجوا فيا. نخليكم في هاد النقطه هذه رقم واحد. الوغ الكدمه من الاحسن ايفيتيوها، يعني غادي رونديفو ايفيتي الكدمه تمشي بها، غادي يضيف ايفيتي تمشي بالكدمه، غادي ريستورون ايفيتي ما تمشيش بالكدمه. الكدمه تقدر تمشي بها الرياضه، غتمشي لاصال، غتمشي كذا، مي ما كنتسالاوش بها، ماشي شي حاجه كلاس. جوج التليفون، سادير كوا التليفون هو ملي كنكون كنتكلم في التليفون ديالي، الحاجه اللي غادي تثير الانتباه هو ملي العباد الله كتقول لهم شوفوا فيا، اللي هادشي اللي خصنا حنا نعلموه لهم، دابا ولينا حنا كنتعلموه منهم. هو التكلم بصوت عالي، اني كتهضر في التليفون واو انا كنكون مثلا غادي في الترام، والله العظيم تيكون بعيد عليا عربي، تونس واسع بون سيرتو توانسه كيكونوا بعاد وكنسمعهم، والله العظيم كنسمعهم وكنعرفو تونسي، او دي فوا تكون مغربي جزائري. المهم كنسمعو كيهضر مشهاد، ما كيبقى يشوفو كلشي كيبدا يشوف فيه. نو، حاول انك تتكلم بصوت منخفض ملي كتكون خارج، واخا تكون كتكلم بالفرنسيه، واخا تكون كتكلم بالانجليزيه، فتكلم بصوت منخفض اللي يخليك يبينك انك انسان اللي هو انسان يعني نيفو، انسان عادي، انسان عادي. ثلاثة، فرنسا ما تثيقش، فرنسا ما تثيقش، كاينه الشفار، يعني ما نجيش من فرنسا ونثيق بزاف، لان ربما تبغي تخلي ما جو سي با موا، المهم ما تثيقوش. فرنسا في المدن الكبار كاينه بزاف الشفاره وما يزبلوش، ما تجيبش الفكره انك جاي لاوروبا راك جاي لدوله فيها الامان والاطمئنان، لا، كاينه الشفره. ثم النقطه الرابعه هي ملي كنتكلم مع شي وحدين، مثلا ملي كنمشي للاداره، كنمشي لاكاس، كنمشي لاي بلاصه، من الاحسن نهضروا دائما فو، ما تهضرش بتو، دائما فو، فهمتي؟ دونك ما تبقاوش حيدوا ديك تو، حيدوا، يعني هنا كيهضروا دائما الانسان ما كتعرفوش ديما فو، ما تقولش تو. ثم النقطه الخامسه غادي نضحكوا عليها واقيلا، لانها بالنسبه لي انايا شي واحد يقول لك زدتي فيه بزاف، هو ملي كنكون مثلا في ماغازان، ولا كنكون طالع في ديك الدروج اللي كيمشيو اللي كيطلعوا بوحدهم، ولا غادي في طريق، المهم نامبورط، ديما خذ اليمين. انا هذه المهم نقطه بالنسبه لي انايا
من الاحسن خذ اليمين، ما تخليش واحد اخر يجي موراك يبدا ينقر. دونك انا من الاحسن كناخذ اليمين ديالي في الطريق، كوم سا سي بيان. كنت هابط في دوك الدروج كناخذ اليمين، اذا كان شي واحد مزروب كيهبط. دونك هذه نقطه بالنسبه لي ايفيتي انني نديرها في الديار الفرنسيه. 6 كلاكسون. كنشوف بزاف ديال الاخوان العرب عزيز عليهم الكلاكسون، مينو من الاحسن ايفيتي الكلاكسون لانك غير كتخربق، ما عندك ما دير بالكلاكسون. ثم ايفيتي انك تشد طاكسي في الديار الفرنسيه، لان الطاكسيات في الديار الفرنسيه غاليين بزاف، ماشي غير بزاف. لا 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 لا، نعاود لكمش المسافه قصيره خلصت فيها 55 اورو، ما ميم با دو كيلومتر جو بونس. المهم ما عليناش. ما ايفيتيو الطاكسيات، عيطوا صاحبكم يوصلكم، عيطوا المهم شوفوا لا فامي، لان الطاكسي في فرنسا غالي بزاف، غالي بزاف. ثم الاماكن السياحيه، يعني ربما كتخرجوا كتمشيو الاماكن السياحيه فهما تيلكوا بزاف، يعني ربما ما تكونوش عارفين. المهم كنحاول نشارك معكم النقاط اللي ما ديروش، ما تقلبوش فيها ومي زعما كاينه. المهم اماكن سياحيه انا شخصيا كنشوفها غاليه بزاف، غاليه بزاف بزاف، وما كتستاهلش ديك الاثمنه، ما كتستاهلهمش. النقطه التاسعه هو ربما تكون شي نهار انفيتي، يعني عند شي ناس تكون معروض عند اصدقاء فرنسيين او حتى مغاربه. المهم هنا من الاداب في فرنسا، ديال الادب ماشي لو كونترير، هو انك كتخلي لهذاك اللي عارض لك كتخلي له 15 مينوت 15 دقيقه ولا حتى شي شويه اكثر، سي با غاف. يعني الا كنت معروض مع 9 نخلي لهم 9 و 15، يعني 9 و 15 دقيقه 29 دقيقه، كنخليهم واحد لا مارش فهمتي ديالهم باش هما كيفينيو يقادوا امورهم. ما تمشيش في الوقيته، ما تقولش انا في فرنسا خصني نمشي في الوقت. لا لا، عندهم في الادب في الاخلاق كتخلي 15 مينوت. سيرتو كنتي غادي الفرنسي ما تمشيش في الوقت، ما تمشيش في الوقت. الا معروض خلي دائما فوق 15 مينوت. بون 15 مينوت 20 مينوت خليها، حتى 30 مينوت حتى 30 سي با غاف. المهم كتخلي لهم اللي كيقادوا راسهم. هادو بالنسبه لينا اخر النقاط اللي كضرني بزاف وكنشوفها وما بغيتكمش ديروها وبغيت بانني تقول فيها، اللي نقدر نشارك معكم. ما بغيتش نطول الفيديو، كاين بزاف كاين، خليكم نتوما تقولوهم وانا غادي نقرا ونشوفهم بطبيعه الحال ونزيد شويه نستافد. وكان شي سؤال خلاص، كان شي اشكاليه خليوها لي في التعليق او لا تواصلوا معايا في انستغرام. دمتم في رعايه الله.